السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم غادي نحضر معكم واحد الكيك اللي بثلاثه ديال الطبقات اللي كيجي روعه في المذاق ولا حتى في الشكل وبمقادير بسيطه، يعني كتواجد في كل بيت، ما كايناش شي حاجه اللي غاليه بزاف. وغادي نحضر الوصفه الثانيه، غادي ندير مستطيلات معمرين، مستطيلات بعجينه ديال الاعشاب ومعمرين حتى هما كيجيو روعه مالحين، كيجيو زوينين لا في المذاق ولا في الشكل. ودابا غادي نبدا معكم المقادير ديال الكيك. انا غادي نمشي معكم خطوه خطوه حتى النهايه، غير تبعوا معايا الفيديو والمقادير وان شاء الله غادي تعجبكم الوصفه وغادي تنجح لكم. عندنا هنايا 6 ديال المعالق ديال سنيده، اي ما يعادل كاس لاروب. عندنا هنايا 6 ديال المعالق ديال الزيت، اي ما يعادل نص كاس. وعندنا 6 ديال المعالق ديال الحليب، حتى هما ما يعادل نص كاس. وعندنا هنايا 2 ديال البيضات، عندنا 2 ديال الفاني، وعندنا واحد الخماره حمراء، وعندنا 7 المعالق ديال الدقيق. هذه بالنسبه للعجين يعني كطبقه اولى. بالنسبه للكريمه عندنا نص لتر حليب، انا هنايا عندي طرو يعني غادي نقسمو على 2، عندي نص لتر حليب، وعندي دانون ديال الشوكولات بنكهه الشوكولا، وفلون بنكهه الشوكولا، وعندي مايزينا وسنيده. والطبقه الثالثه عندي نص لتر حليب، وعندي ياغورت بنكهه الكراميل، وفلون بنكهه الكراميل، و2 معالق ديال سنيده والمايزينا. هادو هما المقادير اللي عندي بالنسبه للكيك اللي بثلاثه الطبقات اللي كيجي روعه في المذاق. دابا غادي نبداو الكيك باش ندخلوه للفران. غادي ناخذ هنايا اناء فين غادي نطربو غير الخلاط اليدوي. غادي نديرو 2 ديال البيضات، وغادي نزيدو واحد شويه ديال المليحه، غادي نزيدو السكر، 6 المعالق ديال السكر ولا كاس لاروب، وغادي نخلطو هادشي هذا كامل. غادي نزيدو هنايا 6 المعالق ديال الزيت، ما يعادل نصف كاس العنبه، ديما القياس ديال العنبه. صافي غادي نزيدو الحليب 6 المعالق، نص كاس ديال العنبه. صافي غادي نزيدو 2 ديال الفانيات. اللي بغى ينسم القشره ديال البرتقال او القشره ديال الحامض بلاصه الفاني ينسم. صافي غادي نبقاو نزيدو الدقيق شويه بشويه، 4 نديرو الخماره، اللي ما كتبغيش الحلاوه بزاف يمكن ينقص من السكر على حساب فيها دانون ديال الشكلاط
نديرو شويه، يمكن يدير غير نص كاس ديال السكر. خمسة، ستة، سبعة، وإلا بات لكم خفيفه يمكن تزيدوا واحد المعلقه، حيت ديما هادي كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين اللي ما كيشربش. هكا يبقى لنا الكيك ديالنا خفيف شويه، ما يكونش ثقيل. صافي غادي نديروه في المول ديال بعد ما لبسناه بالقاغيط ديال الزبده ودهناه شويه بالزيت. دابا غادي نخويو الخليط الاول وغادي ندخلوه للفران على حراره متوسطه، واللي كيستعمل الفران ديال الضو يديرو على 180 درجه. ما كيديناش الوقت بزاف حيت الطبقه الاولى كتكون رقيقه، يعني دغيا كطيب لنا. صافي دابا غادي ندخلو الكيك يطيب، ومنين يطيب الكيك ديالنا غادي نرجعو باش نحضروا الطبقات ديال الثانيه والثالثه. ومن بعد ما دخلنا الكيك ديال الفران، دابا غادي ناخذوا جوج ديال الكاسرونات. غادي نديرو كل وحده غادي نديرو فيها نص لتر ديال الحليب، وغادي نديرو في الكاسرونه الاولى غادي نديرو فلون ديال الشكلاط، فلون الشوكولا، غادي نزيدو عليه 2 معالق ديال سنيده، غنزيدو عليه 2 معالق ديال النشا اي مايزينا، ميكونوش عامرين بزاف. غادي نزيدو عليهم معلقه كبيره ديال الكاكاو، صافي وغادي نخلطوهم مزيان حتى ما يبقاو لنا الحبيبات. صافي بحال هكا. دابا غادي ندوزو الكاسرونه الثانيه، غادي نديرو فلون كراميل، نكهه الكراميل، وغادي نديرو 2 معالق ديال المايزينا اي ديال النشا، ميكونوش عامرين بزاف. غنديرو 2 معالق ديال السنيده، وغادي نديرو دانيط ديال الكراميل، صافي غادي نخلطو هاد العناصر هادي كامله مزيان. صافي غادي نحطوها جانبا. غادي ندوزو الخليط ديالنا ديال الشكلاط، غادي نديرو فيه دانيط ديال الشكلاط، انا نسيتو حتى بقيتو هنايا.
نزيدو له غانوت ديال الشكلاط. صدقوني هاد الكيكه كتجي روعه في المذاق، كتجي زوينه واعره. ومن بعد غادي نحركو مزيان. غادي نديرو هذا ديال الشوكولا من فوق البوطه، وحنا كنحركو تحريك المستمر حتى يبدا يتقل لنا الخليط ديالنا. داك الساعات غادي نحيدوه، نكونوا خرجنا الكيك من الفران باش نخويو عليه. وهذا ما غنديروش دابا من فوق البوطه حتى ندخلوا الكيك ديالنا للثلاجه، حيت خصو حتى يشد لنا شويه، عاد نديرو عليه الخليط الثاني. ولا درناه دابا من فوق البوطه وحطيناه غادي يتقل لنا بزاف، داك الشيء علاش ما غاديش نديروه. دابا غادي نديرو غير هذا ديال الشوكولا صافي. ملي يتقل لنا الخليط ونخرجوا الكيك من الفران غادي نرجع معكم. ومن بعد ما خرجنا الكيك ديالنا من الفران على الشكل هكا، انا قلبت له الوجه ديالو لتحت والظهر ديالو هنايا درتو الفوق. وغادي نسقيه شويه ديال الماء وفانيليا. الا كان الكيك سخون غادي نديرو له الماء بارد، واذا كان برد لنا الكيك غادي نديرو له الماء يكون سخون شويه باش كيتشرب لنا مزيان وكيجينا رطب. ولان راه العجينه ديالنا رطبه مششه، غير هاد الجناب هادو اللي كيقصاحو غادي نسقيوهم باش تجينا رطبه. هكا واحد نص كاس ديال الماء نديرو لها كامل. صافي وغادي نجيبو هنايا الخليط ديالنا الاول اللي درنا ديال الشكلاط. ها هو يلاه حيدنا مع البوطه راه تقلنا. غادي نخلطو مزيان وغادي نخويوه هنايا كطبقه اولى. من بعد ما درنا السلك ديال المول اللي درناه باش يبقى شاد لنا الكريمه ديالنا ما تسيلش. صافي بحال هكا. وغادي نخليوها حتى تشد لنا مزيان. الحليب الثاني ديال الكراميل راه ما درناش فوق البوطه باش ما يقطعلناش. دابا غادي نخليو هذا حتى يشد لنا مزيان هنايا. ملي نشوفوه بدا كيشد لنا داك الساعات كيقصح لنا شويه، داك الساعات غادي نردو الحليب ديالنا اللي بالكراميل على البوطه حتى يقصح. داك الساعات غادي نرجع معكم. ومن بعد ما بردنا الطبقه الاولى شويه، دابا هنايا درنا هذا فوق البوطه حتى تقلنا شويه. دابا غادي نديرو الفوق الحشوه ديالنا الاولى. واحد الريحه الكراميل طالعه واعره منو حقيقه. صدقوني راه كيستحق تجربه، غير جربوه وردوا عليا راه كيجي واعر بحال اللي كيتشرى على برا، غير حنايا كنصايبوه في البيت كيجي روعه لا في الشكل ولا في المذاق. حضروا الضيوف ديالنا وليداتنا مره الواحد يديرو علاش لا، وما فيهش مقادير كثيره. صافي دابا غادي نخليوه حتى يبرد لنا شويه. داك الساعات غادي ندخلوه للثلاجه باش يبرد لنا مزيان. منين يبرد لنا غادي ناخذوا الشكلاط وغادي ندوبوه ونديرو عليه خطوط ديال الشكلاط. داك الساعات غادي نتلاقاو معكم في الشكل النهائي. ودابا من بعد ما دخلنا الكيك ديالنا للثلاجه باش يبرد، دابا غادي ندوزو باش نقدم معكم المستطيلات المعمرين اللي كيجيو باردين حتى هما في المذاق ديالهم بالعجينه ديال الاعشاب. يعني كتجي روعه في المذاق ولا حتى في الشكل.
ودابا غادي نبداو بالحشوه ديالنا. خصنا نربطوها شويه تشحر باش تبرد. عندنا هنايا فلفله الوان، يعني الخضراء والحمراء، اللي عنده الصفراء نديرها. اللي ما عندوش انا كتافي صغير هنايا بالخضراء والحمراء، قطعتها هكا مربعات هكا صغيورين بحال هكا. عندنا واحد شويه ديال الكفته، انا درت الكفته ديال لدن هي اللي متواجده عندي. بالنسبه اللي ما عندوش الكفته يمكن يدير غير طون ديال الطماطم، يعني الحشوه كتبقى اختياريه. عندنا هنايا واحد البصله كبيره مشلضه هكا رقيقه. صافي غادي نرد هاد البصله هادي تشحر ليا فواحد شويه ديال الزيت، تقريبا هكاك واحد 2 معالق. واللي كيبغي البصله خضراء يمكن بلا ما يشحرها كاع، يدير غير الكفته هكا اللي يشحرها شويه. ولا الا دار الطون صافي يخلط غير العناصر كامله وصافي. انا ما كتعجبهمش خضراء، يعني غادي نشحرها غير واحد شويه ماشي بزاف. غادي نديها ونجيبها هكا تهبط ليا غير واحد شويه، وغادي نزيد عليها ديك الكفته. صافي الفلفله ما غاديش نشحرها، غادي نخليها هكا خضراء باش كتبقى بالفواكه ديالها. صافي غادي نردها من فوق البوطه حتى تشحر. داك الساعات غادي نزيد عليها هذيك الكفته هذه صافي، ونزيد عليها الفلفله ونرجع معكم. ومن بعد ما هبطت لنا البصله شويه نزيد لها ديك الكفته، ما خليتهاش انا حتى هبطت بزاف غير شويه وصافي. صافي درتها هنايا. دابا غادي نزيد عليها الفلفله الوان، وغادي نزيد عليها واحد المعلقه ديال المعدنوس مقطع رقيق، غادي نزيد لها واحد ملعقه ديال الحق ديال الطماطم، وغادي نزيد لها واحد شويه ديال الابزار. انا زدت غير شويه حيت في الاول درت لها الابزار. واللي دار الطون وما شحرش البصله صافي يدير لها واحد 4 معالق هكاك ديال الابزار. انا غير حيت درتو في الاول وصافي. واحد المعلقه هكا ديال الحماره، عندنا واحد نص معلقه ديال الهريسه، واللي ما كيبغيش الحاره ما يستعملهاش. صافي غادي نخلطوا هاد المقادير هذه كامله صافي، وغادي نخليوها جانبا حتى تبرد لنا مزيان، حيت راه باقا دافيه هي شويه. داك الساعات غادي نزيد لها حتى تبرد مزيان. غادي نزيد لها الفرماج الاحمر محكوك موزاريلا. واللي ما عندوش منين يكون كيعمر الحشوه يدير غير الفرماج مربع واحد الطريف منه غير باش كتعطينا ديك التعليكه وصافي. واللي ما كيتواجدش عنده في البيت كاع يمكن له ما يديرش، يعمر غير الحشوه هكا وصافي. يعني حنا كنمشيو بالمقادير اللي كتواجد كاع في البيت. صافي هذه هي الحشوه ديالنا. غنذوقوها من الملحه، الا كان باقي خصها الملحه غادي نزيدها شويه. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا العجين ديال المستطيلات ديالنا. ناخذوا اناء، انا غادي نقول المقادير والطريقه في نفس الوقت ديال العجين. غادي نديروا هنايا نص لتر ديال الماء، ما يكونش سخون بزاف غير دافي وصافي. الا كان الحال سخون نديروا غير مروبونين. غادي نزيدوا عليها واحد معلقه هكاك صغيره ديال سنيده، وغادي نزيدو عليها واحد الملعقه ديال خميره حبوب هكا ما تكونش عامره بزاف، غير بحال هكا. غادي نزيدو واحد 3 ديال المعالق كبارين ديال زيت الزيتون، من 2 3 صافي.
غادي نخلطو هاد المقادير هادو وشدو بنا الكاميرا بحال هكا. صافي وغادي نزيدو الزعتر محكوك هكا، غادي نحكو هكا ما بين اليد ديالنا هكا تقريبا هكاك واحد معلقه كبيره. بحال هكا. واللي ما بغاش يبان له هكا الزعتر في العجينه يمكن يديروا مطحون باش كينسم لنا داك العجين وكيجي زوين. اللي كيعجبني المذاق ديال الزعتر بحال هكا. صافي غادي نديرو الملحه هكاك تقريبا واحد ملعقه صغيره، وغادي نديرو 4 معالق ديال الابزار بحال هكا. صافي غادي نديرو الدقيق اللي غادي يجمع لنا الخليط. انا غادي نعبر معكم بالكاس ديال العنبه باش غادي نعرف شحال هز ليا. تقريبا غيهز ليا كشي 4 كيسان حتى ل 4 ونص على حسب الدقيق. من بعد بغرب الماء الكاس الاول الكاس الثاني. واحد العجينه اللي هي بسيطه لا هي ولا الحشوه ديالها، يعني بسيطه جدا وكتواجد في كل بيت. ثلاثه نعمر الرابع نحطو حدايا باش الا خاصني نزيد. صافي غادي نخلطو هاد الشكل حتى تجمع من العجين ديالنا. ما تكونش قاصحه، تكون رطبه شويه باش تساعدنا في الطليق. والحشوه ديالنا راه كتبرد، وانا ديما كنقول لكم الحشوه كتبقى اختياريه، يعني اللي كاين في الدار كنستعملوه. الواحد واخا يدير غير الخضار والكاشير والفرماج راه كفايه على حسب كل واحد. انا الحشوه مازال غادي نزيد لها كاس ديال الكاشير، راني قطعته بالحق نسيت ما قلتوش. كنبغي ندير الفرماج وغادي ندير لها الكاشير. وهي العجين على حساب افراد العائله وكميه الحشوه اللي دايرين. اللي بغى يدير المقادير غير ربعه ديال الماء يديرها الربع. صافي هنايا تقريبا راه دات 7 كيسان ونص. غادي ندخل غير هاد الدقيق اللي زدنا عليه صافي باش يبقى العجينه ديالي رطبه.
صافي غادي ندخل فيها هاد شويه ديال الطحين. داك الساعات غادي نخليها نغطيها ونخليها واحد 4 ساعات كترتاح، وداك الساعات ندوزو باش نسلقو المستطيلات ديالنا. ومن بعد ما جمعنا العجينه ديالنا، انا هنايا كورتها كويرات صغيره، تقريبا درت في كل وحده ما بين 50 غرام حتى 100 غرام هكا على شكل كويرات. دابا غادي نحطهم هنايا جانبا. غادي نجيب البشوه ديالي باش نكملها. ها هي الا لقيناها طلقات لنا شويه ديال الماء كنديروها في الشبكه تقطر مزيان، يعني ما حتى تبقى لنا ناشفه هكا باش ما تقطعلناش العجينه. صافي غادي نزيدو عليها داك الكاس ديال الكاشير اللي مقطع. صافي غادي نزيدو عليها موزاريلا محكوكه تقريبا هكاك واحد 2 معالق هكذاك كبارين. هكذا صافي غادي نخلطو الكشبه ديالنا ونبداو نعمرو المستطيلات ديالنا. ومن بعد غادي ناخدو الكره الاولى، غادي نديرو نقيطه ديال الزيت على سطح العمل، وغادي نطلقو هكذا دلاك تكون رقيقه باش ما تجيناش غليظه العجينه ديالنا بحال هكذا. صافي غادي نديرو ملعقه من الحشوه هنايا في الوسط بحال هكا. صافي غادي نجمعو الجناب باش ما تخرجلناش الحشوه ديالنا. صافي غادي نطويو طويه بحال هكا ونجيبو هادي نديرو لها بحال هكذا. صافي نضغطو عليها غير واحد شويه ونحطوها في الطاوه اللي غتدخل لنا الفرن. نعاود معكم وحيده. غادي نجيبو الكره ديالنا غنطلقوها بالدلاك، من بعد ما درنا شويه ديال الزيت باش ما تلصقناش، والعجينه ديالنا راه مرخوفه بحال هكذا. صافي غادي نجيبو ملعقه من الحشوه بحال هكا. داكشي علاش قلت لكم الحشوه خاصها تكون عندنا ناشفه باش ما تقطعناش العجينه. وغادي نجمعو الجناب بحال هكذا. صافي وغادي نطويو بحال هكا، نضغطو عليها شويه ونجيبو هادي ونلبسوها هكذا. صافي غادي نضغطو عليها شويه ونحطوه في الطاوه ديالنا حتى نساليو العجين اللي عندنا كامل. ومن بعد ما عمرنا الطاوه ديالنا وكملنا المستطيلات ديالنا، دابا غادي ندهنوهم بيضه مطربه مزيان مع شويه ديال الحليب ولا شويه ديال الخل شويه د المليحه. وغادي ندهنو المستطيلات ديالنا من الجناب ومن كلش مزيان. صافي حتى نساليو المستطيلات ديالنا بالدهين كاملين. كل واحد يرش داكشي اللي عنده في المنزل، يا اما الحبه السوداء يا اما الجنجلان يا اما الخشخاش يعني اللي كاين. والفراره عندنا مشعول كيسخن، خصنا ندخلو للفران سخون. صافي غادي نشدو الموس وغادي نفلحو هكا واحد 3 ديال الاشريطه
كتزيد ما نفلحوش حتى توصل التشرميله، غير هكا من الفوق وصافي. صافي غادي ندخلهم للفران حتى يطيبوا، وداك الساعات غادي نتلاقاو معكم في الشكل النهائي ديال المستطيلات ديالنا وديال الكيك. ومن بعد ما طابوا المستطيلات ديالنا اللي معمرين وبردات الكيكات ديالنا، كيجي على هذا الشكل هكا، على هذا الشكل هكذا. نحل معكم وحده، كيجي بحال هكذا. وهذه هي الكيكه ديالنا، كتجي راقيه وكتجي زوينه لا في المنظر ولا في المذاق. نقطع معكم الطريف، كتجي رطبه حقيقه كتستحق تجربه، غير جربوها وردوا عليا. كتجي بحال هكا، يعني 3 ديال الطبقات. هانتوما خفيفه الكيك ديالها حتى هو خفيف وهشيش والمذاق روعه. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد.